مش اشكال. عمل لي ورقي محمود عبد اللطيف، عمل لي ورق المحامي ونزلني انزه نيابه مصر الجديده. نزلت لقيت اللزقه في النيابه، لقيت النيابه نسيه. ليه ما حققتش النيابه؟ ليه ما حققتش؟ انا شفتهم عشرتهم. النيابه نضيف، النيابه بتثبت الحق، النيابه بتثبت الحق، النيابه بتثبت الحق، النيابه بتثبت الحق. اطلع بره، اطلع بره، اطلع بره، اطلع بره. النيابه بتثبت الحق. ابني على 20 جنيه، ابني على 20 جنيه يا حكومه، وجوزي بيموت بره. اللي مش فاهم، دي ام جزيرة، دي حد مشهور يعني على السوشيال ميديا، وزي ما انتم شايفين حالتها النفسية تحت الصفر، بتقطع في شعرها ومنهارة لأبعد الحدود. بتقول ان ابنها محبوس بسبب 20 جنيه. انا مش فاهمة ايه القصة من كتر ما هي كانت بتبكي، ومش فاهمة ايه اللي بيحصل. لكن كنت برضو شفت في اللايف بتاعها بتقول يعني انتوا هتسيبوني اموت كفرة، وقعدت تقص في شعرها وحالتها النفسية تحت الصفر، وبتقص بالموس يعني ربنا يلطف بيها يا رب، وطلع لها ابنها بالسلامة. وبعدين 13 سنة و20 جنيه، انا مش فاهمة في ايه بصراحة، انا مش فاهمة في ايه بصراحة. لكن هرجع اقول ربنا يريح قلبك ويطلع لك ابنك بالسلامة. والله استودعناه الله، وان شاء الله القانون يعني هيشوف الصح فين، او الشيء اللي هو المفروض يتعمل هو هيعملوه. وما تبكيش، وخلي صبرك بربنا كبير، وهو الشيطان عايز يوصلك لمرحلة الكفر فعلا. والله ما انا عارفه اقول ايه، انا ما بحبش اشوف الفيديوهات دي، بس والله لما بتطلع قدامي بيبقى الواحد حاسس ان هو عايز يدعي لهم ان ربنا يرحمهم ويهديهم ويطلع لهم ولادهم ويعافيهم ويرزقهم بالحلال، ويبعد عنهم شر الحرام ويغنيهم، ويبعد عنهم اي اذى ويريح بالها ام ام زي اي ام. اكيد اي ام نفسيتها بتكون تحت الصفر لو ابنها بس تعب، ما بالك وابنها اتحبس 13 سنه، طفل صغير. ان شاء الله نعرف ايه اللي حصل الفتره الجايه باذن الله تعالى.